أهلا بكم. ما زالت قضية العنصرية التي تعرض لها الدولي المغربي أشرف حكيمي في فرنسا تسيل المداد، وكان منشط إعلامي قد وصف حكيمي بكلب النجم الفرنسي كيليان مبابي على إثر الزيارة التي قام بها النجمان الصديقان للولايات المتحدة الأمريكية. فبعد الإدانة الواسعة من طرف المجتمع داخل فرنسا، جاء الدور على ONG، وهي منظمة فرنسية غير حكومية مكلفة بالدفاع عن حقوق المهاجرين الأفارقة في فرنسا، لتعبر عن استيائها لما قام به المنشط الفرنسي، وقررت دعم حكيمي قلبا وقالبا. وطلبت المنظمة على لسان رئيستها رشيدة كاود، التي تنحدر من أصول مغربية، بتدخل المسؤولين في فرنسا ومختلف الجمعيات من أجل معاقبة المنشط الفرنسي بسبب السلوك الذي قام به، والذي يتنافى في رأيها مع القوانين الفرنسية والقيم الإنسانية في البلد. وطالبت بإعادة الاعتبار والحق لحكيمي، وقررت أن تسلك المساطير القانونية في هذه القضية. وقررت أيضا رشيدة كاوت أن تقود حملة واسعة في المدن الفرنسية تسلط الضوء على هذا الحدث العنصري مع جانب الحقد والحسد ترى في هذا المنشط. وقالت ردتنا ستكون قوية من أجل الدفاع عن حقوق ضحايا العنصرية ووضع حد لمثل هذه السلوكات العنصرية. شكرا لكم، السلام عليكم.